petit f de x. شنو هي؟ Donc il y a x au carré plus 2 sur la racine de x au cube plus 6x plus 1. واحد معايا مزيان. دونك سمايا غادي تحاول تشد ديال u de x. دونك هادي غير في البغويه. u de x شنو هي قلنا؟ x au cube plus 6x plus 1. غادي لا ديريفي u prime de x égale. دونك الديريفي د هادي هي 3x au carré plus 6. فوالا. يعني لاحظ معايا خصك تبقى قلنا اون غولاسيون مع البسط. لاحظ البسط مزيان ولاحظ المقام. شنو خصنا باش نردو هادي هي هادي؟ خصك تضرب لنا اكس كاري. انا عندك 3 انا عندك 2 انا عندك 6. يعني باش تحصل على هادي تكون عندك هنا الفوق خصك تضربها في 3. دونك حنا عرفنا فاش غنضربو. فوالا عرفنا فاش غنضربو صافي ساليتي. ملي كتعرف فاش تضرب ساليتي ما عندك ما تزيد عاد. دونك هادي تضرب في 3 وتقسم على 3 في نفس الوقت. دونك لاحظ معايا قلنا غنضربو في 3 ونقسمو على 3. دونك بوتيت اف دو اكس شنو هي؟ ضرب في 3 تجيك 3 اكس كاري بلس 6 على لا راسين اكس او كوب بلس 6 اكس بلس 1 وقسم على 1 على 3. دابا حنا غير غوبريزونتي لا بوتيت اف بواحد الطريقه اللي غتكون مبسطه. نزيدو نغوبريزونتيوها. دونك بوتيت اف دو اكس شنو هي؟ 1 sur 3. هادي قلنا هي لا ديريفي ديال الدخلانيه. يعني هي اكس او كوب بلس 6 اكس بلس 1 بريم على الغاسين ديال اكس او كوب بلس 6 اكس بلس 1. نعاود هنا نديكلاري نذكركم ملي كتكون او بريم على الغاسين ديال او. ملي كتكون او بريم على الغاسين ديال او هي 2 غاسين او بلس سي. 2 غاسين او بلس سي. دونك تسمى او هي هادي على او بريم على غاسين او هي 2 غاسين دو او. تري سامبل. دونك دابا الباساج من بوتيت اف لغرون اف. دونك ملي كدير داك الباساج من بوتيت اف لغرون اف صافي كتسهل القضيه. دابا غندوزو لغرون اف. دونك غرون اف دو اكس شنو هي؟ الكونستانت كتبقى هضرنا عليها. هنا هي او بريم على الغاسين دو او هي 2 لا راسين دو او. راسين اكس او كوب بلس 6 اكس بلس 1 بلس اون كونستانت. يعني الاف دو اكس شنو هي؟ ما هي الا 2 تيغ لا راسين دو اكس او كوب بلس 6 اكس بلس 1 بلس اون كونستانت. وهذه هي لا فونكسيون بريميتيف اللي كنشيرشيو عليها. دابا غندوزو للحاله الثالثه اللي بقات لنا. ثالثا اف دو اكس ايكال عندنا هي اكس بلس 2 على اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 او كاري. دونك انا غير عطيتكم هادي خصك تفكر ليا في هادي بوتيت اف غرون اف. دونك هنا فاش كتكون عندنا او بريم موان او بريم على او او كاري هي 1 سور او بلس سي. يعني خصك تفكر كاين الكاري لتحت تفكر في هادي. ضروري غدوز من هادي فاش تخرجت. يعني الاو ديالك شنو هي؟ هي اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 او بريم ديريفي د هادي 2 اكس بلس 4. قلنا خصني نبقى اون غولاسيون مع البسط. البسط لاحظ معايا هادي هي او بريم هي اللي خصها تكون من الفوق. باش نردها بحالها خصني نضرب في جوج. نضرب في جوج ونقسم على جوج. ولكن انا خصني تكون عندي حتى واحد ناقص. يعني غنحتاج نحتاج ناقص. يعني نضرب في ناقص لداخل وبرا. دونك فوالا هادي هي الفكره. دونك غنضرب في جوج. ها جوج اكس زائد 4. وهنايا غنضرب في ناقص ها هي برا وها ناقص لداخل. فوالا هنا على اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 او كاري. فوالا يعني هادي شنو ولات على شكل ماذا؟ هادي راه غير بوتيت اف ما تنساش. هادشي كلو راه هو بوتيت اف. دونك ها موان 1 دومي. هاد الفوقانيه هي موان اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 بريم على اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 او كاري. فوالا هادي اللي عندي. لاحظ معايا فاش كتكون موان او بريم على او كاري قلنا هي 1 سور او مباشره. يعني الكغون اف دو اكس شنو هي؟ كونستانت كتبقى موان 1 دومي غتبقى. هادي راه موان يعني هنا مضروبه هادي مضروبه في موان. هادي موان او بريم على او كاري. دونك هي 1 سور او يعني 1 على اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 بلس اون كونستانت. يعني الكغون اف دو اكس شنو هي؟ هي موان 1 سور 2 اكس كاري بلس 4 اكس موان 1 بلس اون كونستانت. وهذه هي لا فونكسيون بريميتيف ديالي اللي كنشيرشي عليها. فوالا هذا كان السوليسيون ديال ليكزيرسيس اللي هو تري سامبل ولكن فيه دي زاستيس و دي تروك اللي خصكم تفهموهم كيفاش كنديرو نحددو لي بريميتيف اكسيتيرا.
دونك بقات لنا واحد البروبوزيسيون ساهله جدا. يعني هو ملي كنعطيك لي كونديسيون انيسيال كيفاش دير تحدد ليا اون فونكسيون بريميتيف وكنديروا عليها بروبوزيسيون. قلنا ملي كنعطيو لي كونديسيون انيسيال كيفاش تحدد لي لا فونكسيون بريميتيف. دونك بروبوزيسيون. Donc, il existe une seule fonction, ou là, une unique fonction. Il existe une unique fonction primitive, grand f de petit f sur i, tel que grand f de x0 égale à y0. يعني هناك هذا كيتسمى الكونديسيون انيسيال. يعني كيعطيونا هو كيقول لك جبد لي لا فونكسيون بريميتيف تيل كو، يعني اللي كتحقق لي فهمتي كيساتيسفي لا كونديسيون سويفونت. يعني كيعطيك الكونديسيون كيعطيك كونط اف ويقول لك شنو هي الفونكسيون. نشوفوا دو زيكزامبل هنا باش نطرقوا المسمار ديال هذا. ليكزامبل 1 دونك ناخذ اف دو اكس. اف دو اكس شنو هي مثلا؟ Donc x carré plus 5x moins 1. Voilà, c'est ça là. Déterminer une primitive. هنا لاحظوا معايا درنا غير une primitive. هنا قلنا غير une unique. كاينه وحده unique primitive. Déterminer une primitive de petit f sur R tel que grand f de 2 est égal à moins 1. مثلا يعني f de x0 est égal à y0. Voilà. Et هاد x0 ça تكون في الدومين ديال f. فيهاش مشكل، هادي راه باينه، ميمكنش انت تاخد x0 ما كايناش في الدومين. دونك هادي السوليسيون. شوفوا السوليسيون. غنحددو لي بريميتيف عاديين. اون هادي راه فونكسيون كونتينيو على r. plus 5x moins 1. Donc admet des primitives à la R. نحددو الجراند اف. شنو هي الجراند اف؟ x اس n كتولي هي x اس n plus 1 يوس 3 على 3. 5x x هي اس 1 x اس 2 على 2. 5x اس 2 على 2 موان الفا. الفا x يعني 1 في x هي x بلس اون كونستانت. ودابا انت حددتي لي فونكسيون بريميتيف، خص هاد الكونستانت ما تبقاش عندك. هادشي علاش كنعطيو هاد الكونديسيون انيسيال باش تلقى الكونستانت شنو هو. دونك اون f de 2 égale à moins 1. دونك ولا مباشرة نديرو f ديال 2 égale à moins 1 وغنعوضو. نجيو نعوضو ب 2. 2 la puissance 3 sur 3 plus 5 fois 2 au carré sur 2 moins 2 plus c est égal à moins 1. Équivalent à dire. Donc on a 8 sur 3. Donc on va dire 4 على 2 هي 2 يعني هي plus 10 moins 2 plus c est égal à moins 1. يعني donc هنا هي 8 وغتديها ليه. donc ولا غتحسب donc 8 sur 3 plus هذه هي 8 plus c égal à moins 1. يعني 3 في 8 هي 24. 24 زائد 8 هي 32 على 3. 32 على 3 plus c égale à moins 1. يعني c égale donc غتدي هادي لهيه moins 1 moins 32 sur 3. donc هي moins 35 sur 3 صافي. دو لا فونكسيون اللي كنشيرشيو عليها هي هادي بالضبط x au cube sur 3 plus 5x carré sur 2 moins x moins 35 sur 3. داكشي اش قلنا كاينه اونيك، يعني ما كاينش شي فونكسيون وحده اخرى اللي كتحقق هاد الكونديسيون هذا. كاينه وحده ما كاينش بزاف كتحددو. دونك كنحددو نعطيو ليكزامبل 2. اكزامبل 2 دونك نعطيو اف دو اكس هي لا راسين ديال اكس كاري بلس 5 اكس là moins 3x plus 2 2
نديرو اكس كاري بلس اكس موان 3. نديرو شي حاجه اللي هي سامبل. خليها بلس 2. Déterminer une primitive de petit f sur 2 plus l'infini telle que f de 3 est égal racine de 2. احنا قلنا هذيك خصها تكون في الدومين، عطاوكم انت على سور 2 بلس لانفيني، دونك دو راه خارج، انترفال خارج. دونك تكتبين هنا اف كونتينيو، هادي راه كوسيون دو فونكسيون، هادي فونكسيون بولينوم كونتينيو على ار اون بارتيكولي هاد الانترفال. هاد الدخلانيه خصها تكون بوزيتيف و كونتينيو. الا درتي الطابلو دو سيني غادي تجيك اونتر 1 و 2، لان هادي لي سوليسيون ديالهم هو الواحد و الجوج. دونك هنايا غادي تكون لو سيني كونترير ما بين واحد و جوج، و لو سيني دو ا ما بين جوج بلس لانفيني وما بين موان لانفيني واحد. دونك 2 بلس لانفيني لو سيني دو ا راه بوزيتيف، يعني هادي راه بوزيتيف، دونك الغاسين ديالها راه كونتينيو على 2 بلس لانفيني وراه ما داخلاش زيرو الى اخره. يعني راه حنا عندنا لا فونكسيون ديجا راه ادمي فونكسيون بريميتيف. دونك نحددو السوليسيون. دونك لاحظ معايا، دونك هادشي كنديسكوتيه معاكم، نتوما خصكم في لا ريداكسيون، يعني حنا كنديرو اكزومبل واحد باين، يعني نتوما في الريداكسيون خصكم تمرنوا على هادشي. دونك اون كيل كو سوا اكس، عطيناك هنايا الدومين، راه عندنا بوتيت اف دو اكس هي 2 اكس موان 3 على لا راسين دو اكس كاري موان 3 اكس بلس 2. فوالا. دونك نحددو اون فونكسيون بريميتيف. دونك غونت اف دو اكس، اف دو اكس كتكتب، يعني قلنا الغاسين نفكرو في داك او بريم على او كاري على غاسين دو اي. الا شديتي هادي ودرتي لها بريم اكس كاري موان 3 اكس بلس 2، هادي هي الاو. الا درتي لها البريم تحصل على 2 اكس موان 3، هي لتحتها هي الفوقانيه، يعني مباشره هنا ما نخلقو حتى شي عدد، يعني ما كتكونش عندك كتخلق العدد. دونك فاش كتكون او بريم على الغاسين دو اي هي دو الغاسين دو اي، دونك اف هي دو لا رacine de x carré moins 3x plus 2 plus une constante. Voilà. هذه هي لا فونكسيون بريميتيف. ولكن قال لك اف دو 3 يعني خصك تحدد ليا الكونستانت. اون اف دو 3 انت قال راسين دو 2، غتعوض هنا ب 3، يعني 2 لا راسين عوض 3 كاري هي 9 موان 3 فوا هادي هي 9 3 فوا 3 بلس 2 بلس سي ايت ايكال راسين دو 2. يعني شنو يبقى لنا هنايا؟ دونك هنا 9 موان 9 مشات بقات لك 2 راسين دو 2، 2 racine de 2 plus 7 égale à racine de 2. Ça veut dire que 7 égale à racine de 2 moins 2 racine de 2. يعني C هي moins racine de 2. صافي. دو الفونكسيون اللي كنقلبوا عليها شنو هي هذه، والكونستانت لقيناها هي 2 racine x carré moins 3x plus 2 moins racine de 2. هذه هي لا فونكسيون بريميتيف اللي كتحقق لي هذاك الكونديسيون اللي عطاوني. وحتى لهنا كنكونوا سالينا هذا الدرس ديالنا اللي هو درس صراحه درس ساهل، ما فيش فيش شي حاجه اللي هي معقده ولا هذه. دونك حاولوا تضبطوه مزيان، لان هذا هو لا كلي ديال بحال عندك شي ساروت ديال شي برطمه وغتدخلها. دونك هذا هو لا كلي ديال لي زانتيغرال. الا ما كنتيش كتعرف هذا الشيء مزيان راه ما غتعرفش تصاوب التكاملات. لي زانتيغرال ما غتعرف لهم. دونك الدواء الاصليه خصك تفهمهم مزيان باش تفهم اللوغاريتم. اللوغاريتم الا فهمتي غتفهم الاكسبونونسيال وانت غادي، يعني الدروس كلهم متناقضه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. دونك بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.